النهارده هفرجكم على منظر طبعا صعب. يعني دي كمية شمع في ودان عيان، يعني مش طوبة ولا حجر زي ما انت متخيل. هي كمية شمع في ودان عيان، بس كمية مرعبة، يعني كمية مهولة. طبعا لازم تتشال، بس الفكرة بقى تتشال ازاي، ده اللي هنشوفه في الفيديو ده يعني. هو طبعا الدكتور بيفتت الجزء السطحي كده على قد ما يقدر الاول يعني. لكن بحذر طبعا، لان طبعا تحت الشمع ده احنا عارفين في طبلة الودن، طبعا كمية فظيعة يعني. طبعا الآلة اللي في ايده دي هو عارف طولها، لانه المفروض المسافة اصلا من الفتحة بتاعت الاذن من بره لغاية طبلة الودن 2 سنتي ونص. فالآلة ما ينفعش طبعا تكون اطول من كده، وهو عارف الطول اللي داخل بيه طبعا. دي نقطة. النقطة التانية، المنظر ده يخلينا نخاف ونعرف ايه اللي ممكن يوصلنا لكده. طبعا الودانات اللي احنا على طول كل شوية بنحطها في ودنا على اساس ان احنا يعني بننظف ودنا، بس هو مش ده الواقع. مفيش حاجة اسمها بتنظف ودانك من الشمع، المفهوم ده غلط تماما. الموضوع ملوش علاقة بالنظافة خالص خالص خالص. اهو بيشيل اهو، يعني صعب جدا طبعا. كمية فظيعة. انتوا لسه هتشوفوا طبعا لغاية ما نوصل لطبلة الودن، كمية رهيبة. زي ما قلنا طبعا الودانات، الايربودز طبعا، السماعات اللي بتتحط في الودان. الناس اللي ربنا خلقها بشعر كتير في ودانها برضو معرضين للكلام ده. الناس كبار السن معرضين، بس مش طبعا بالبشاعة دي. البشاعة دي فيها عوامل تانية غير السن يعني. هو طبعا شايل الجزء السطحي دلوقتي، داخل بحاجه زي معلقه كده عشان يشيل بقى الكور، او اللي هو الجزء المهم جدا من الشمع ده، لغايه ما نوصل للجزء التحتاني. الشمع يا جماعه لازم ياخد وقته عشان يقوم بوظيفته. الشمع ده ربنا مش خلقه كده هباء نقعد نشيل فيه، لا، هو ليه وظايف طبعا، ضد البكتيريا، ضد الفطريات، مرطب للاذن، عازل للميه، كل ده طبعا يعني. واحنا هو كده اصلا بيطلع لوحده بشكل تلقائي مع حركه المدغ وحركه الفك. الحركه دي بتخلي الشمع يخرج بشكل تدريجي لغايه ما يخرج لفتحه الاذن الخارجيه. في الوقت ده بقى لو شفنا بقى شمع ناشف على فتحه الاذن الخارجيه، ده دور الودانات بقى، يعني تمسح الودان من بره، مش ندخل بالودانه جوه وداننا. ولو فتحنا علبه الودانات او مسكنا علبه الودانات وبصينا عليها من بره، هنلاقي ان مكتوب عليها ممنوع الودانه تدخل جوه وداننا. ده موضوع مفروغ منه، ممنوع نستخدمها يا جماعه بالشكل ده. هي بتمسح الاذن من بره. فطبعا شال الكور، بس لسه في زي حجر تحت، يعني في حجر كبير جدا تحت محتاج يتشال. وهنا بقى الشغل بيكون بخوف، لان هو قرب جدا من طبلة الودن. المكان ده حساس جدا، فاي اصابه لطبلة الودن طبعا دي قصه كبيره جدا يعني. يشيل اهو بحذر. العيان ده بالمناسبة قبل ما يروح للدكتور أكيد كان بيشتكي طبعا من ضعف في السمع، بيشتكي أوقات من كحة، دوخة، ممكن كمان ريحة الأذن تبقى كريهة، حد جنبه يشم الريحة. يعني الموضوع بيبقى يعني اهو طبلة الأذن بدأت تظهر اهي. دي آخر حتة أو كتلة تحت. لسه طبعا هيعمل حاجة تانية بعدها، بس اهو بيشيل الكتلة اللي تحت دي طبعا بحذر جدا، ان هو على طبلة الودن زي ما بقول. يعني شوف الحركة هنا بدقة جدا. هو شايف طبعا بالمنظار اللي داخل بيه في حجر تحت، ما ينفعش يفتته هنا بقى. هو هيحاول يسحبه لفوق سنة كده وبعدين يسنده ويطلع بيه، ملهاش حل تاني، لان احنا على طبلة الودن بالظبط. طبعا المنظر احنا اللي شايفينه ده يخلينا نخاف بقى من الحاجات اللي احنا نبهنا عليها دي كلها. في ناس اول ما بتبدا تحس بالمشكله بيجيب قطره مرطبه كده من الصيدليه، يحطها في ودانه ويميل راسه 5 دقايق، وبعدين يعدل راسه، يبدا الشمع اللي داب يبدا يخرج زي اللي بيحصل لنا بعد الشاور كده. طب لو الموضوع ما تحسنش نروح للدكتور على طول، ما نستناش. او الحجر اهو بيخرج طبعا كبير جدا، كبير يعني. الجزء الاخراني منها كبير، حجر طوبه يعني، مش شمع عادي. ما تنساش طبعا تدوس لايك عشان قبل ما تكمل الفيديو، عشان طبعا ده يساعد الفيديو ان هو ينتشر.
هو طبعا ده شفاط، الجزء الاخراني ده شفاط بيشفط بيه الجناب بتاعه الودان، يعني بيكمل شغله للاخر، لكن هو كده عمل الاهم طبعا. في الفيديوهات الجايه ان شاء الله هنشوف حالات برضو لمشاكل تانية كتير جدا، واللي عنده برضو حد قريب منه داخل على العمليه، او هو شخصيا لا قدر الله داخل على العمليه قريب، ممكن يبعت لنا في التعليقات ان شاء الله، وهعرض له العمليه اللي هو داخلها، او العمليه اللي هو عايز يشوف تفاصيلها في فيديو جديد ان شاء الله. اللايك هيساعد الفيديو على الانتشار، وهيساعد غيرك يشوفه، وكمان ما تنساش تعمل متابعة طبعا للقناة عشان تساعدنا ان شاء الله نكبر اكتر واكتر باذن الله. اهو خلاص بيخلص، يعني اخر جزء اهو. هي ماسكة شوية، بس هو ايه، دي اخر حتة يعني. طبعا العيان ده هيخرج مبسوط جدا، هيحس بانتعاش فظيع فظيع. اخر حتة اهي. خلاص دي طبلة الودن خلاص، هو كده خلص. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.